بدأ النظام التركي الفاشي بقصفه البربري الهمجي على مناطق شمال وشرق سوريا تزامنا مع احتفال الطائفة المسيحية بأعياد الميلاد المجيد، مستهدفة البنى التحتية للمنطقة والمنشآت الحيوية من الكهرباء والغاز وآبار النفط والمشافي والأفران وصوامع الحبوب، حاصدة أرواح العشرات من الأبرياء المدنيين. والهدف من هذا الهجوم هو تهجير السكان الأصليين والسماح بعودة نشاط تنظيم داعش الإرهابي وسيطرته على مناطق واسعة، وتدمير المناطق التي تديرها الإدارة الذاتية التي عملت بشكل دؤوب على استيعاب الأمن والسلام والاستقرار في مناطقها. فهذه الجرائم التي يرتكبها النظام التركي هي جرائم ضد الإنسانية، لأنها حروب إبادة ضد شعب مسالم، وهي إن دلت على شيء فهي تدل وبوضوح على مخططات أردوغان الطاغية بإشغال شعبه عن هزيمته وفشل سياسته في الداخل، وذلك بإشعال فتيل حرب ضد جيرانه في الخارج. ونحن كعاملين في القطاع الصحي في مقاطعة عفرين والشهباء ندين ونستنكر هذا الصمت الدولي، ونطالب جميع القوى الدولية وهيئات ومنظمات وحقوق الإنسان ومنظمات الصحة العالمية بتفعيل دورها الإنساني والأخلاقي وفرض حظر جوي لطيران الفاشية التركية اتجاه الجرائم التي يرتكبها النظام التركي.